السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد حول تصحيح امتحان الجبر سيكسيون نورمال ديال مدينة جديدة ديال 2019. دونك هذا الامتحان عبارة عن QCM فيه تقريبا واحد 11 كيستيون، 11 سؤال، وكل كيستيون واشنو طلب منا. يعني هاد 11 كيسيون راه بزاف ديال لي زانفورماسيون اللي غناخدو منهم ان شاء الله. وحاولوا تبعوا معايا مزيان، ولا غتستافدوا مزيان حاولوا تاخدوا ورقه وستيلو. الكيسيون فاش وصلنا حاولوا دير بوز الفيديو وحل معايا لا كيسيون، في الاخر نقارنوا لي ريزولطا اللي لقيت واللي لقيتو نتوما صافي، باش تستافدوا مزيان وتحسبوا وتعلموا الحساب وتعلموا بزاف ديال الحوايج، وان شاء الله غادي نستافدوا بزاف ديال لي زانفورماسيون في هاد الامتحان. دونك غادي نبداو بلا كيسيون 1. قالك كيلي لا فالور ديتيرمينون دو ماتريس، ياك عطانا واحد لا ماتريس وقال لك اشنا هو الديتيرمينون ديال هذيك الماتريس، يعني عطانا الاختيارات. دونك توجور في الكو سي ام راه ما كيعطيك الكو سي ام فابور غتكوشي ديريكتوم، دونك راه خاصك بزاف ديال لي كالكول ودرت البال، لحقاش كو سي ام كيكونوا دي ريبونس تقريبا فيهم غير واحد شويه ديال الاختلاف كيتشابهوا. دونك غنشوفوا كيفاش غنديروا لهاد لا كيسيون الاول باش نحلوه. دونك هذا هو لا كيسيون الاول، قال لي كنحسبوا دي هو ديتيرمينون ديال واحد لا ماتريس. لا ماتريس فيه 3 لي ليني و 3 لي كولون. دونك بوسيبل يمكن نحسبوا ديتيرمينون، غير واحد الشرط باش نحسبوا ديتيرمينون اون جينيرال خاص يكون عندك ماتريس كاري. سينيفي كوا؟ يعني نومبر دو لين كيساوي نومبر دو كولون صافي. توجور باش حسب ديتيرمينون دا ماتريس حاول تشوف واحد ليني ولا كولون اللي فيه بزاف ديال لي زيرو. علاش؟ باش ما يطلبنا بزاف ديال لي كالكول صافي. دونك غنشوفو دابا اشنا هو ليني ولا كولون اللي فيه بزاف ديال لي زيرو. الا شتي معايا هاد ما فيه حتى واحد، شتي معايا هاد لا كولون ما فيه حتى واحد، وشتي معايا هاد لا كولون الثالث فيه واحد زيرو. دونك دابا غندير الحساب ديالي بارابور هاد تروازيام كولون. دونك تروازيام كولون صافي. توجور باش تحسب ديتيرمينون حاول دير هاديك الطريقه ديال بلوس موان بلوس صافي. دونك دابا كاين واحد زيرو تما، غادي يمشي هذاك الليني ما عندنا ما نديرو به لحقاش فيه زيرو، غادي ننتقلو لا ليني الثاني ياك مع لا كولون الثالث. دونك غنديرو الناقص ياك، غادي نحيدو لا كولون الثالث مع لا ليني الثاني. اشنو غادي يبقى لينا؟ غادي يبقى لينا واحد ناقص واحد ناقص واحد جوج صافي. واحد ناقص واحد ناقص واحد جوج. غنديرو بلوس ياك. اشنو غنديرو هنا؟ غادي نحيد لا كولون الثالث مع لا ليني الثالث. اشنو غادي يبقى لينا تما؟ غادي تبقى لنا واحد سوماتريس صغيره تما، واحد ناقص واحد جوج ثلاثة صافي. دابا غنحسب حساب عادي، غندير الطريقه ديال غاما، غنضرب واحد في جوج ناقص ياك، ناقص بعدا هو الاول، واحد ضارب جوج ناقص كيكون توجور ناقص واحد ضارب ناقص واحد هي واحد صافي. بلوس واحد ضارب ثلاثة ناقص جوج ضارب ناقص واحد، يعني واحد ضارب ثلاثة ياك ناقص وجوج ضارب ناقص واحد. سي كلير ما فيه حتى حاجة، يعني واحد ضارب جوج هي جوج
ناقص واحد زائد واحد ضارب تلاتة هي تلاتة ناقص جوج ضارب ناقص واحد هي ناقص جوج مع هاد الناقص هي جوج. سي كلير؟ شحال عطاتينا هادي؟ غتعطينا ناقص واحد زائد خمسة هي ربعة. دونك الديتيرمينون ديالنا هو ربعة. دونك تجاوب على لا كيستيون هو دي. سي كلير؟ دونك دابا غندوزو لا كيستيون دو. دونك لا كيستيون دو كيقول لك pour quelle valeur de réel A la matrice A n'est pas inversible. دونك عطانا واحد لا ماتريس تما ياك ماتريس كاري وفيها واحد لا فالور A واحد غيال فواحد الكومبوزون تما قال لك اشنا هو لا فالور دو A باش تكون لا ماتريس A ني با انفيرسيبل. دونك غنشوفو كيفاش غنديرو لا كيستيون. دونك لا كيستيون 4 ياك عطانا واحد لا ماتريس A وقال لك pour quelle valeur de A هاد A اللي كاينه هنا ياك باش تكون A n'est pas inversible. دونك شوفوا بعدا امتى كتكون A inversible. A كتكون inversible سي الديتيرمينون ديال A خاص يكون ديفيرون زيرو. إلا كانت A inversible يعني خاص يكون ديتيرمينون ديفيرون زيرو. دونك A n'est pas inversible سي ديتيرمينون دو A خاص يكون كيساوي زيرو. دونك غنحسبو ديتيرمينون دو A وكيساوي زيرو وغادي نحلو ليكواسيون تما وغادي تحددنا لا فالور دو A صافي باش تكون A ني با انفيرسيبل. دونك دابا نحسبو ديتيرمينون دو A. ديتيرمينون دو A واحد زيرو جوج زيرو واحد زيرو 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 واحد ناقص A أو كاري. توجور باش نحسبو ديتيرمينون دا ماتريس كنشوفو واحد لا كولون ولا ليني يكون فيه بزاف ديال لي زيرو. الا شفتو معايا لا كولون الاول فيه بزاف ديال لي زيرو. وما تنساوش ديروا بحال ديك الطريقه ديال بلس موان بلس صافي باش ما تنساوش ولا تغلطوا ولا شي حاجه. واني ما ديروش هادشي في الامتحان ولا هاد لي طار، غير حاولوا ديروها في الدماغ ديالكم صافي. دونك غادي نحيدو لا لين الاول مع لا كولون الاول، غادي تبقى لنا واحد سوماتريس لداخلها هي ياك واحد بعدا واحد زيرو زيرو واحد ناقص A أو كاري صافي بلوس دي زيرو راه غادي تعطي داك الزيرو هادوك الاخرين. دونك واحد ديتيرمينون ديال واحد الماتريس فيها 4 الأعداد كنديرو الطريقه ديال كاما صافي كنديرو هذا في هذا ناقص هذا في هذا. دونك واحد ضارب واحد ناقص A أو كاري ناقص زيرو فوا زيرو اشنو غادي يعطينا هنا؟ غادي يعطينا واحد ناقص A أو كاري. دونك باش تكون A ني با انفيرسيبل سي ديتيرمينون دو A خاصو كنساوي زيرو ياك والديتيرمينون دو A هي واحد ناقص A أو كاري كتساوي زيرو ياك. الا شفتو معايا هادي راه هي المطابقه العامه ديال A أو كاري ناقص B أو كاري والتعميل ديالها شنو هي؟ A ناقص B A بلس B صافي. دونك غادي نطبقوها هنا اش غادي تعطينا واحد ناقص A فوا واحد بلس A كتساوي زيرو. الضرب ديال واحد جوج أعداد كيساوي زيرو يعني في واحد فيهم كيساوي زيرو ولا بجوج، يعني هادشي غادي يعطينا إما واحد ناقص A
كيساوي زيرو أو واحد بلس أ إيكالا زيرو. دونك هادشي كلشي غادي يعطينا أن أ كيساوي واحد و أ كيساوي ناقص واحد. دونك لي فالور دو أ باش تكون أ ني با انفيرسيبل هو واحد وناقص واحد. دونك غادي نمشيو الاختيارات ديالنا، غادي نهزو هادوك اللي فيهم ناقص واحد وواحد، صافي هي بي و سي. دونك هذا هو الجواب ديال لا كيسيون ديالنا. صافي غنتقلو دابا لا كيسيون. دونك لا كيسيون 3 كيقول عطانا واحد لا ماتريس ا اي ماتريس بي دو ماتريس، قالك لا ماتريس ا فوا بي ايكال واحد فيهم تما اما ا ولا بي ولا سي ولا دي ولا او. دونك لا كيسيون ديالنا هو خاصنا نحسبو البرودوي ديال ا فوا بي. دونك غنشوفو اشنو غادي يعطينا. دونك غنحسبو البرودوي ديال ا فوا بي. غير قلت لكم هذيك الطريقه، حاول تفكر بحال هكا فهكا صافي باش ما تنساش. دونك غنضربو لا ليني الاولى في الماتريس الاولى في الكولون الاولى ديال الماتريس الثانيه، يعني واحد ضارب جوج زائد زيرو ضارب واحد زائد جوج ضارب زيرو، وغادي تعطينا جوج صافي. وغندير لا لين الاولى مع لا كولون الثانيه، يعني واحد ضارب واحد زائد زيرو ضارب جوج زائد جوج ضارب جوج، وغادي تعطينا خمسة ياك. واحد ضارب زيرو زائد زيرو ضارب ثلاثة زائد جوج ضارب ربعة، غادي يعطينا تمنية. وغنتقلو لا لين الثانية، يعني غنضربو خمسة ضارب جوج زائد ثلاثة ضارب واحد زائد زيرو ضارب زيرو، تعطينا 13. وغنضرب لا لين الثانية في لا كولون الثانية، خمسة ضارب واحد زائد ثلاثة ضارب جوج زائد زيرو ضارب جوج، وغتعطينا 11 ياك على الحساب. وغنضربو هاد لا ليني الثاني في لا كولون الثالث، خمسة ضارب زيرو زائد ثلاثة ضارب ثلاثة زائد زيرو ضارب ربعة، غتعطيك 9 ياك. ولا ليني الثالث في لا كولون الاول والثاني والثالث ياك. وهادشي كلشي غادي يعطينا 7 9 11. دونك الا رجعنا لا كيسيون 3 نشوفو اشنا هو الاختيار اللي غناخدو تما، هو سي. غير حاول تشوف الامتحان وغتلقى هي لا ماتريس سي. دابا غنتقلو لا كيسيون 4. دونك لا كيسيون 4 كيقول لك عطانا واحد سيستيم ياك، واحد سيستيم قال لك الوغ لونسومبل ديال سوليسيون دو سو سيستيم اما غادي يكون ا ولا بي ولا سي ولا دي ولا حتى وحده فيهم. دونك غنشوفو كيفاش غنجاوبو على هاد لا كيسيون، واني تكون وقت وجيز وقصير جدا ان شاء الله. دونك لا كيسيون 4 هو هذا. دونك عطانا سيستيم وعطانا الاختيارات ديال الحل ديالو، يعني اما ا ولا بي ولا سي ولا دي ولا حتى وحده فيهم لي زوطر ياك. توجور تشوف بحال هاد لا كيسيون هذا بالنسبه للسيستيم ولا ايكواسيون، وقال لك الحل ديالو هو وعطاك الاختيارات، حاول تمشي تهز السوليسيون وتعوضو. الا عطاك هو نيشان ديريكسيون غتهز هذاك هو لا ريبونس ديالك الحمد لله. ولا طريقه اخرى غتمشي للسيستيم ديالك
وغتحل السيستيم وغدير طريقة من الطرق ديال تحل السيستيم، ومن بعد غتلقى لا ريبونس ياك. غير بالنسبة لي سيستيم وداك الا عطاك هاد الحل غتمشي تفيريفي، يعني غتهز الحل وغتفيريفي. غندير انا الطريقة ديال فيريفيكاسيون، يعني غنفيريفي واش غادي يعطينا واحد منهم في هاد الحلول. دونك الا هزيتو معايا انا غنمشي اللي فيهم بعدا غير اعداد، ومن بعد نمشيو في هاد اللي فيهم الزيد مع الزيد. صافي غنمشي مع بي. الا هزيتو معايا بي اكس هذا هو اكس ديالنا، ايكغيك هذا هو الزيد. صافي غير اكس هنا كيساوي واحد، ايكغيك كيساوي واحد، زيد كيساوي زيرو. غادي نمشي نعوضهم. اكس كيساوي واحد، ايكغيك كيساوي واحد، زائد زيرو كتساوي جوج، وكتساوي جوج. دونك راه فري، يعني راه صحيحه في ليكواسيون الاولى، واني خاصك تعوض في لي زيكواسيون كلشي. واحد ناقص زيرو كيساوي واحد، راه صحيحه ياك. وغادي نمشي عاوتاني ليكواسيون 3، جوج ضارب واحد ياك، زائد جوج ضارب واحد زائد زيرو، وكتساوي ربعة، وربعة كتساوي ربعة. دونك فيريفي. دونك لا سوليسيون واحد، لا سوليسيون بعدا هو بي. صافي سوليسيون واحد هو بي. يمكن يكون شي سوليسيون اخر وني نجربو دابا سي. الا مشيتي معايا سي واحد ياك، زائد زيرو لحقاش ايكغيك كتساوي زيرو، زائد واحد كتساوي جوج، راه مفيريفي انا. وإلا مشيتي معايا لهادي واحد ياك، ناقص واحد كتساوي زيرو، وزيرو راه ما كتساويش واحد، دونك ماشي سوليسيون. صافي. ودابا نمشيو لأ. إلا مشيتي معايا لأ غتمشي تفيريفي، يعني غدير بلاص اكس غتعوضها موان زد، بلاص ايكغيك غديرها دو زد، غنعوضهم ياك، موان زد بلوس دو زد بلوس زد ياك. واش غادي يعطينا هادي؟ غادي يعطينا دو زد. واش دو زد كتساوي جوج؟ غتساوي جوج إلا كان زد كيساوي واحد. وإني إلا مشيتي معايا للحل هنا راه كاين الكوسوا الزيد ابارتينا، يعني أي زيد هزيتي هز نتا غير زيرو، دير الزيد كتساوي زيرو، واش زيرو كتساوي جوج، دونك ماشي لا ريبونس، ماشي ريبونس هذا. صافي. دونك غتمشي تفيريفي حتى دي، يعني غتعوض وتشوف على الله. صافي. دونك هذا هو الجواب ديال لا كيسيون 4. وغندوزو لا كيسيون 5. دونك لا كيسيون 5 عطانا واحد لابليكاسيون لينيير كيمشي من R3 دون R3 ياك، ديفيني باغ هداك اف دو اكس يكريك كتساوي اكس موان يكريك اكس موان زد يكريك ياك، parmi les matrices suivantes laquelle est la matrice de f dans la base canonique de R3. دونك غنشوفو اشنا هي لا ماتريس دو اف دون لا باز كانونيك دو R3. صافي غنشوفو كيفاش غنديرو لا كيسيون. اوكي. دونك لا كيسيون 5 هو هذا، عطانا واحد لابليكاسيون قالك غنحددو لا ماتريس دو اف دون لا باز كانونيك دو R3. شنو هو لا باز كانونيك ديال R3؟ لا باز كانونيك ديال R3 هو هذا، في E1 E2 E3 تيل كو ان E1 هو 1 0 0 ياك، E2 كتساوي 0 1 0، E3 هي 0 0 1. هذا هو اللي كيتسمى لا باز كانونيك دو E3، يعني فيه 3 لي فيكتور، والفيكتور الاولى هي هادي، الفيكتور الثاني هي هادي، الفيكتور الثالثه هي هادي. دونك دابا غنحددو لا ماتريس ديال اف دون لا باز كانونيك دو R3 ياك. وكيفاش غنحسبو هاد لا ماتريس هادي؟
ياك. هاد لا ماتريس ام دو اف كتكتب على شكل هادشي. يعني اش كنديرو هنا؟ كنديرو اف دو او ان، يعني كنحسبو الصورة ديال او ان. وهنا فهاد لا كولون الاول ولا كولون الثاني كنحسبو اف دو او دو، ولا كولون الثالث اف دو او 3. صافي. دونك هذا هو ديفينيسيون. اما الا غير بغيت تشوفها بلا طبق هادشي تجي طبقها ديريكت، كاين الطريقه ديما نقول لك. دونك غادي نحسبو اف دو او ان، يعني او ان هي 1 0 0، وغادي نعوضوها هنا. يعني اف ديالها الا مشيتي معايا اكس هو 1، 1 ناقص 0، 1 ناقص 0 1 0، يعني تعطينا 1 1 0. دونك غنحطها هنا 1 1 0. صافي. غنحسبو اف دو او 2، البلاصه فين لقيتي اكس غنعوضها بزيرو، ايكغيك غنعوضها بواحد، زيد غنعوضها بزيرو. صافي. غادي يعطينا 0 ناقص 1 هي ناقص 1، 0 ناقص 0 هي 0، 1. صافي. ناقص 1 0 1. صافي. غنحسبو اف دو او 3، البلاصه فين لقيت اكس غنعوضها بزيرو، ايكغيك نعوضها بزيرو، زيد نعوضها بواحد. هنا 0 وهنا ناقص 1 ياك، وهنا 0، وغتعطينا 0 ناقص 1 0. دونك هذا هو ديفينيسيون ديال لا ماتريس دون لا باز كانونيك دو ار 3. دونك دابا الا غتشوف معايا، انت غير بغيتي تشوفها تحسبها ديريكتومون بلا ما تحسب هادي ولا دير هادشي كلشي، غتمشي معايا هاد الكومبوزون الاول. الكومبوزون الاول غتهز هذاك لا كونفيسيون اللي مضروب في اكس حطو هنا، لو كونفيسيون اللي مضروب في ايكغيك غتحطو هنا، والكونفيسيون اللي مضروب في الزيد غتحطو هنا. ياك. الا شتي معايا هنا فاش مضروب اكس هنا مضروب في واحد، فاش مضروب ايكغيك ناقص 1، فاش مضروب الزيد 0. وإلا شتي معايا هنا فاش مضروب اكس مضروب في 1، فاش مضروب ايكغيك 0، فاش مضروب الزيد ناقص 1. صافي. وهكذا دوالي حتى تما. صافي. دونك هذا هو الجواب ديال لا كيسيون 5. ياك. وغادي تمشي الاختيارات اللي عطاك تما وغادي تلقى هاد لا ماتريس واللي هي بي، اختيار بي. صافي. دونك الجواب ديال لا كيسيون 5 هو بي. دونك غندوزو، دونك غنتوقف في هاد لا كيسيون في هاد الفيديو ان شاء الله، وغندير التتمه في الفيديو اخر. يعني باقي لنا كيسيون 6 7 8 9 10 11، يعني مازالنا واحد ستاد لي كيسيون الفيديو اخر ان شاء الله. ونتمناو تستافدوا معنا في هاد لي كيسيون 5، هاد 5 لي كيسيون، وحاولوا تعاودوا هادشي ان شاء الله، ما غيكون غير الخير ان شاء الله. ونلتقي في فيديو اخر ان شاء الله.